Good morning, ladies and gentlemen. Welcome back here. Greetings and good afternoon. Lovely morning, lovely afternoon, or lovely evening. Welcome back again in another podcast. اليوم راح نناقش موضوع اللي هو ضعف الحافز الاجتماعي للتحدث باللغة الإنجليزية وطريقة علاجه. حقيقة أولا أنا آسف لأنه أكو نويز كلش قوية، بس هذا الشيء أنا غير قابل للسيطرة عليه. مثل ما أنت عندك موضوع الحافز الاجتماعي كلش قليل، احنا عندنا بالمجتمع العراقي ماكو حاجة ماسة للغة الإنجليزية للمحادثة، فلهذا السبب الشخص اللي جاي من بيئة درب على القراءة ودرب على الكتابة، المنهج ما يدعم محادثة، ما لقينا شخص يقابلنا ويقول لنا شنو النقطة الأساسية اللي نحتاجها حتى نطور محادثتنا. هذه كلها كانت عوامل أساسية في ضعف وضمور الحاجة الاجتماعية للمحادثة باللغة الإنجليزية. هناك 3 عناصر أساسية نحتاجها لضمان ديمومة واستمرار اللغة. كثير من الأشخاص حول العالم وفي العراق يعاني من ضعف اللغة الإنجليزية، حتى وإن هو كان قاعد في كندا أو في أمريكا أو في أي مجتمع غربي يتحدث اللغة الإنجليزية. تصلني هواية رسائل، شخص يقول لي أنا صار لي 11 سنة قاعد وما زلت لا أجيد اللغة الإنجليزية، والسبب الرئيسي لهذا النقطة هو عدم ديمومة وعدم استخدامه للغة الإنجليزية بطريقة تمكنه من الاستمرار في الحديث. النقطة الأولى هو تحدي نفسك. حاول تلقي المواقف الاجتماعية اللي تتحدى بها نفسك، لأن أغلب المشاكل اللي احنا نواجهها في هذا السياق هي مشاكل لها علاقة بعلم النفس، في مواضيع لها علاقة بسلوكنا الاجتماعي، بشخصيتنا، بثقتنا بالنفس، بتجاربنا. فالتجارب السيئة والتجارب الصعبة اللي تمر بها باللغة الإنجليزية هي اللي راح تعيد تشكيل لغتك بطريقة أجمل وأفضل وأقوى. comfort zone أو منطقة الراحة. تحدي نفسك هو العامل الأساسي اللي راح يمكنك من أنه تطور نفسك. اضغط على نفسك أكثر من اللازم حتى توصل إلى مرحلة تكون في مستوى survival mode. حاول أنه توصل هذه المرحلة أنه أنت اللغة إذا ما مارستها وما استخدمتها اجتماعيا ما راح تتمكن من إيصال الفكرة للأشخاص الآخرين. النقطة الثانية، حاول لا تركز على حفظ المفردات المتقدمة جدا، لأن هذه المفردات ما راح تمكنك من التواصل بطريقة سلسة وجميلة مع الأفراد. حاول تستخدم عدد محدد من الكلمات للحديث عن عدد غير محدود من المواضيع. تحدث بأكثر عدد ممكن من المواضيع راح يمكنك من الوصول إلى نقطة مقبولة في مستواك في اللغة الإنجليزية. حاول تتوسع أفقيا وليس عموديا. توسعك عمودي هو أنه تتقدم في حفظ المفردات الجديدة، اكتشاف مواضيع لغوية معقدة، وهذا الشيء أنت ما يخدم مصلحتك الاجتماعية في التواصل في اللغة الإنجليزية. النقطة الأساسية اللي تحتاجها هو التوسع أفقيا، يعني تطور نفسك في الحديث عن المواضيع الاجتماعية، القانونية، السياسة، الاقتصاد، علم النفس. هذه المواضيع راح تمكنك من زيادة نسبة المعنى اللي انت تحاول توصله للأفراد، وبالتالي ضمان ديمومة استمرارك في المحادثة بطريقة سلسة وجميلة. النقطة الثالثة هو احنا نسميه small communities of practice، اللي هو تجمعات أو مجاميع المحادثة الاجتماعية. حاول تنضم إلى نادي للمحادثة، موجودين كثير سواء أونلاين أو فيس تو فيس. حاول تكسر هذا الحاجز الخوف اللي موجود، اللي أنا ما عندي إمكانية، وقنع نفسك على مدار السنين أنه أنت ما عندك إمكانية على المحادثة باللغة الإنجليزية. العنصر الأساسي هو حل مشكلة أو عقدة نفسك مع نفسك قبل حل مشكلة التواصل مع الآخرين. أغلب مشاكلنا في اللغة هي مشاكل نفسية وليس عقد لغوية، ولكن عقد نفسية. بيئة العائلة اللي فرضت علينا مقولة معينة في وضع معين خلتنا نفكر بهاي الطريقة. العقد الاجتماعية أنه الناس تنتقد الشخص اللي يتحدث باللغة الإنجليزية. فهذه عناصر أساسية حاول تتغلب عليها، وإذا ما تغلبت عليها راح تبقى تروح في مكانك، ما راح تطور لغتك، ما راح تنضم إلى مراكز تدريبية. حاول تلقي ناس انتقائي معهم
تتحدث اللغة، يتقبلونك شخصيتك كلغة ثانية، كمتحدث باللغة الثانية. هذه العناصر الأساسية اللي راح تمكنك من أنه تطور لغتك وتأخذها للمستوى الثاني. ربي يحفظكم. مدرب اللغة وليد خالد.